الفريق تاعنا ça fait 3 ans وحنا في nationale 1. La plupart des joueurs c'est des anciens joueurs في l'équipe هادي، donc la stabilité راهي قاعدة في الفريق. Les joueurs عندهم 3 سنين مع بعض، donc la cohésion بيناتنا راهي كاينه. C'est pour ça اللي خلات l'équipe هادي تمشي في البطولة الجزائرية في طريق سليم، تحقق نتائج ايجابية سواء في البطولة سواء في كاس الجزائر، ورانا confirmينا في كاس افريقيا، تقدمنا ودخلنا les groupes. فوزي c'est un joueur ça fait la cinquième année في فريق مولودية بجاية، لعبت في وفاق سطيف، لعبت في ناصر حسين داي، برزت اكثر في مولودية بجاية وين الفريق هذا اعطاني فرصة اكثر للتالق. الحمد لله راني bien وصبحت من اعمدة الفريق، وهذا شرف ليا وشرف العائلة تاعي. معناتها كان نحكي شوي عن المستقبل، يعني فما اهتمام كبير بخدماتك ممكن من تونس من هنا. هي صح، هي ما نكذبش عليك انا صح الاهتمامات كاين سواء في تونس سواء في البرتغال، mais انا عندي l'agent تاعي كارلواتي هو اللي يدير كلش. انا mon travail c'est sur le terrain، الباقي نخليه ال manager تاعي. الاتصالات موجودة معناها؟ اه، الاتصالات موجودة من ال manager تاعي، يقول لي كاين les équipes راهم intéressés ليك، تسنى fin saison وان شاء الله الا كتب ربي نحترف هنا، pourquoi pas. Motivé باش تجي لتونس؟ اه bien sûr، الحمد لله شرف ليا نجي لتونس parce que عندهم les bonnes équipes، عندهم les moyens باش تروح تزيد تقدم في la carrière تاعك. ان شاء الله الا كتب ربي نكون هنا في تونس ان شاء الله. مازلت sous contrat؟ اه، مازال لي عام، وان شاء الله ما يكونش problème كبير parce que الفريق تاعي عندي confiance فيهم، هما تفهموني، قالوا لي ان شاء الله الا كنت حاب تخرج l'étranger حنسالوا لك الامور ان شاء الله. فما معرفة بالملاعبين الجزائريين اللي يلعبوا في تونس مثلا، عندك contact بهم لهنا، مثلا شنيحي؟ والله ما نكذبش عليك، شنيحي c'est un ami à moi، donc عندنا البارح déjà كون هضرت معاه، donc هو motivاني باش نجي لهنا تونس. ما نكذبش عليك، ما كانش الحديث entre الترجي ولا الافريقي ولا l'Étoile. هو juste سقسيتو est-ce que لقيت روحك انا في تونس، قال لي الحمد لله ça va ça va. Donc السيد لعبنا كيف كيف l'équipe nationale، لعبت contre عليه في البطولة الوطنية الجزائريه، donc عطى عنده l'expérience، même si راهو جديد في البطولة التونسيه، mais quand même قال لي motivاني باش نجي لتونس. باش تلعب جنبا الى جنب مع الشنيحي ولا ضد الشنيحي زعما الموسم القادم؟ والله ما نكذبش عليك، اذا كتب ربي نلعب معاه نلعب معاه، اذا كتب ربي نلعب contre عليه في تونس ثاني ماشي problème. L'essentiel l'équipe اللي كتبها لي ربي في تونس راني معاه.